الديفيدونت والديفيزور والكوسيون ازاي بنحلهم. تروف لو ديفيدونت سي لو كوسيون ب 24 والديفيزور ب 0.85. انا عندي سؤال، انا اول حاجه لو ما لقيتش رست في البروبلم لازم اكتب الرجل بتاعتي دي ما فيهاش رست، يبقى هكتب ديفيدونت ايجال كوسيون فوا ديفيزور. هو الكوسيون بكام؟ ب 24، الديفيزور بكام؟ 0.85. انا لازم اعمل الدول دو فوا بعض. نرجع لللسون بتاع الفوا، انا عندي نمبر فيه فيرجول ونمبر لا، هاخد بريون 24 فوا 85، هعمل بريون 5 فوا 4 5 فوا 4 20، je retiens le 2، 5 فوا 2 10 plus 2 12، 0 هعمل اكس او 8 plus 4 8 فوا 4 32، 2 je retiens le 3، 8 fois 2 ب 16، après le 16 9، هعمل بلس 4 20، طلع لي النمبر ده. هرجعه تاني يبقى ده الايجال بتاعي 2040. هرجع بقى بص بعد الفيرجول في كام زيرو؟ عندي 2، يبقى انا هعد 1 2 يبقى احط فيرجول تاني. ده اول حاجه في الديفيدونت والديفيدونت والديفيزور والكوسيون. طب انا لو عندي رست هكتب البروبلم اللي فيها رست ديفيدونت ايجال كوسيون فوا ديفيزور بلس رست. كل اسم هياخد تحتيه الرقم بتاعه. الرست ب4 بلس ديفيزور معرف بكنز فوا الكوسيون بكام؟ ب 36. هو ده اللي عايزه تروف لو ديفيدونت، ده اللي هو عايزه. هعمل دول فوا بعض 36 فوا 15، هتعمل لها بريون فوا 15 ب 540. بعد كده هعملها بلس 4 هتطلع لي 544. يبقى دي البروبلم بتاعت الديفيدونت والديفيزور العاديه. اول ما يجيب لي ديفيدونت وديفيزور من غير رست هكتب له الرجل، اهم حاجه نكتب الرجل. بعد كده نحط كل اسم تحتيه الحاجه بتاعته. عملت الفوا طلعت لي فيها فيرجول، هرجعتها تاني بفيرجول. هنا فيها رست فكتبت الاتاب وعملت دول في بعض الاول بلس الرست، طلعت لي نمبر. طب انا لو كان عندي هنا بقى تروف لو كوسيون سي لو ديفيدونت 1445، لو ديفيزور ب 32، الرست ب 5. انا عندي حاجه، عندي رست صح، يبقى هكتب ديفيدونت ايجال كوسيون فوا ديفيزور بلس رست. بصوا اهم حاجه نكتب الرجل. هعمل ايه؟ كل حاجه تاخد تحتيها رقمها. الكوسيون ده معرفوش فوا الديفيزور الديفيدونت بكام؟ ب 1445، الديفيزور ب 32، الرست ب 5. انا ظهر لي حاجه جوه البارونتيز ده اللي انا مش عارفاه. اول حاجه عندي دو ايتاب هخلص بالموا، بعد كده ديفيزيون. مين اللي هعمله موا؟ الرقم بتاع الديفيدونت ده هيتاخد مرتين، موا 5 بتاع الرست، الموا راحت هناك، البلس راحت هناك بالموا 0 4. هاخد النمبر ده 1440 ديفيزي على طول بال 32 واعمل البريون 2 شيفر. عندي 2 شيفر مش هينفعوا صغيرين، هاخد 3 شيفر، هخبي واحد مع واحد. 3 فوا كومبيان دونك 14 مفيش، ولا في 13 ولا في 12. 12 دي معاها 3 فوا كام؟ ب 12 ب 4. يبقى انا هعمل 32 فوا 4 في بريون 8 12. هتنفع تتحط عشان صغيره، يبقى 4 و 228. 2 4 موان 8 مش هتنفع، تبقى 3 هتبقى 14. 14 موان 8 هتديني 6. 3 موان 2 1 0. جابست لو 0. هرجع تاني اعيد، هخبي واحده مع واحده. 3 فوا كومبيان مدون 16، مش هلاقي في تابلو دي 3 16، هلاقي 15 هتبقى مع 5، يبقى 32 فوا 5 10. je retiens le 1 15 16. تفعت نفسها بالظبط، يبقى 5 160 000. يبقى الديفيزور بتاعي الكوسيون بتاعي ب 45. عندي بقى بروبلم بتاعه الفيرجول. لما يقول لي ديفيزي بالفيرجول
1,55 divisé par 0,35. ما ينفعش اعمل ديفيزيون بالفيرجول، في 4 إتاب ليهم. اول إتاب ان انا هكتب النمبر سون لا فيرجول، النمبر التاني سون لا فيرجول، اعد بعد الفيرجول في كام رقم؟ 1 2 3 يبقى 3 زيروهات تحت. هنا كام؟ 2 يبقى 100. تاني إتاب اشقلبهم، تبقى ال100 تطلع فوق ودي تنزل تحت، والاولانيه تبقى زي ما هي، انا مش عايزه اجي جنبها خالص. يبقى انا اول إتاب بشيل الفيرجول واحط على حسب عددهم. تاني إتاب بعمل لانفيرس دو دوزيام فراكسيون. تروازيام إتاب، بس قبل ما ابتدي في تروازيام إتاب اشطب دول مع بعض، 2 زيرو مع 2 زيرو. لو كان 100 و100 كنت هشطبهم، 1000 و1000 هشطبهم، 10 و10 هشطبهم. بعد كده اعمل ايه؟ اعدل بقى العدله بتاعتهم، انا عايزه كل الارقام تيجي فوق بعضها. يعني 1155 divisé par 35 fois 1 sur 10. انا عايزه ليه؟ عشان دي هاخدها اعمل بيها بريون، هعملهم ديفيزي بعض. 35 عندي 2 شيفر، هاخد 3 شيفر عشان الأونز مش تنفع. خبي واحدة مع واحدة. 3 فوا كومبيان مدون 11؟ مفيش ولا في 10، في الأقرب منها 9. يبقى 35 فوا 3 15. je retiens le 1 9. 10 هتنفع تتحط؟ يبقى 3 و 1 0 5 موان 0 0 0 و 1 0. بعد كده هنزل تاني 105. عايزه ادور على حاجه، اخبي واحده مع واحده. 3 فوا كومبيان مدون 10؟ مفيش في تابلو دي 3 بس في 9، تبقى مع 3 تنفع. يبقى 3 هنا 105 0 0 0. يبقى 33 sur fois 1 sur 10. انا بصوا انا شطبت دي وحلتها، هخليها تحتيها عشان انا عايزاها تبقى شكل فراكسيون، واشطب مع هتبقى 33 sur 10. عشان انا كل ده انا عايزه احولها بالفيرجول عشان يطلع لي نمبر في الفيرجول. انا لو سبتها كده انا كده ما حولتهاش، لازم ارجعها. مش هي ديفيزيون بالفيرجول، لازم تطلع لي ريبونس بالفيرجول كمان. اتفقنا؟ يبقى الكاتر إتاب تاني هعمل النمبر من غير الفيرجول واحط على حسب عددهم من فوق بعد الفيرجول. 1 2 3 حطيت سور 1000. هنا عندي 1 2 سور 100. تاني إتاب بكتبهم واشقلب التانية وابتدي اشطب فيها، اشطب الزيروهات مع الزيروهات.